اهلا اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. كيف ما شفتوا معايا اليوم جيت LC Waikiki، درت واحد الدويره ودرت واحد الجولة غن partager معكم les soldes اللي كاينين هنايا. كاين هاد التريكو هذا soldé، فيه الابيض وفيه ال noir و كيجي بحال الكسيوه، كيجي شوية طويول، فيه فتيحات من الجناب، كيبقى ب 199 درهم. ها هو راه كيجي col montant وهنايا راه كاين فيه فتيحات، شفتي كيف داير؟ وهنايا كاين هاد la chemise هادي اللي كتجي حتى هي طويوله بحال هكا. البنات اللي دايرين فولار ولا البنات عادي كيلبسوا عادي، راه كتجي مستورة وكتجي زوينه، كتبقى ب 216 درهم، حتى هي soldée. هنا كي لقيت الجينات حتى هما دي مصولدينهم. كاين هاد الشكل هذا كيجي déchiré، هذا راه كيجي taille haute.